نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن الماجرون رحمه الله تعالى قال ابن الماجرون رحمه الله تعالى النعت. نعم. باب النكرة. نكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد بالآخر، وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه، نحو الرجل والفرس. باب العطف. قال ابن رحمه الله تعالى باب العطف. حروف العطف 10. حروف العطف 10: الواو والفاء وثم وأو وأم وإما وبل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع. نعم. نعم. نجد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وقال ابن الماجرون رحمه الله تعالى: والنكرة كل اسم شائع في نفسه لا يختص به واحد دون آخر، وتقريبه أعد والنكرة كل اسم شائع في جنسه نعم لا يختص به واحد دون آخر. نعم. وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه، نحو الرجل والفرس. نعم. باب العطف. حروف العطف 10، وهي الواو والفاء وثم وأو وأم وإما وبل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع. فإن عطفت بها على مرفوع رفعت، أو على منصوب نصبت، أو على مخفوض خفضت، أو على مجزوم جزمت. فإن عطفت على مرفوع رفعت. لا، رفعت. ايه. فإن عطفت بها على مرفوع رفعت، أو على منصوب نصبت، أو على مخفوض خفضت، أو على مجزوم جزمت. نعم. تقول قام زيد. تقول قام زيد وعمر، ورأيت زيدا وعمرا، ومررت بزيد وعمر، وزيد لم يقم ولم يقعد. نعم. طيب. كم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: فصل: المؤربات قسمان، قسم يؤرب بالحركات وقسم يؤرب بالحروف. وأقول: أراد المؤلف رحمه الله تعالى بهذا الفصل أن يبين على وجه الإجمال حكم ما سبق تفصيله في المواضع الإعراب، والمواضع التي سبق ذكر أحكامها في الإعراب تفصيلا 8، وهي الاسم المفرد، وجمع التقصير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، والمثنى، وجمع المذكر السالم، والأسماء الخمسة، والأفعال الخمسة. وهذه الأنواع التي هي مواضع الإعراب تنقسم إلى قسمين: القسم الأول يؤرب بالحركات، والقسم الثاني يؤرب بالحروف، وسيأتي بيان كل نوع منهما تفصيلا. أقرأ الشيخ بعدها. نعم. قال: فالذي يؤرب بالحركات 4 أشياء: الاسم المفرد، وجمع التقصير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. وأقول: الحركات 3، وهي الضمة والفتحة والكسرة، ويلحق بها السكون. وقد علمت أن المؤربات على قسمين: قسم يؤرب بالحركات، وقسم يؤرب بالحروف. وهذا شروع في بيان القسم الأول الذي يؤرب بالحركات، وهو 4 أشياء. أولا، الاسم المفرد، مثاله محمد. هو 4 أشياء. أي أشياء. أحسن عليك. وهو 4 أشياء. أحسن عليك. 4 أشياء. أشياء مضاف صح. نعم. هذا شيء. صحيح. لا.
أولا الاسم المفرد ومثاله محمد، والدرس من قولك ذاكر محمد الدرس. فذكر فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، ومحمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، والدرس مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، وكل من محمد والدرس اسم مفرد. ثانيا جمع التقصير ومثاله التلاميذ والدروس، من قولك حفظ التلاميذ الدروس، فحفظ فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، والتلاميذ فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، والدروس مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، وكل من التلاميذ والدروس جمع التقصير. ثالثا جمع المؤنث السالم ومثاله مؤمنات والصلوات، من قولك خشع المؤمنات في الصلوات، فخشع فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، والمؤمنات فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة وفي حرف الجر، والصلوات مجرور في وعلامة جره القصرة الظاهرة، وكل من المؤمنات والصلوات جمع مؤنث سالم. رابعا الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، ومثاله يذهب، من قولك يذهب محمد، ويذهب فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، ومحمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: المعربات قسمان، قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. يبين المؤلف رحمه الله هنا في هذا الفصل ما سبق الكلام عليه فيما سبق من الكتاب، ويبين أن المعربات يعني المعرب هو الذي ايش؟ ما هو المعرب؟ الذي يتغير آخره بتغير العوامل. الإعراب ما تعريفه سبق معنا؟ ايش؟ أحسنت يا عبد العزيز. تغيير وأواخر الكلمة اختلاف العوامل الداخلة عليه لفظا أو تقديرا. فالمعرب يقابله ماذا؟ المبني الثابت، المبني الذي لا يتغير. مثل الآن البناء، جدار هذا هل يتغير؟ ما يتغير. لكن مثلا هذا الحامل تقدر تذهب به، فهذا متغير، هذا يعني مبني وهذا غير مبني. فهذا معنى البناء والإعراب في اللغة العربية. المعرب والمبني يأتي في الأسماء ويأتي إيش؟ في الأفعال. فالمعرب قال المؤلف رحمه الله: المعربات قسمان، قسم يعرب بالحركات وهي الأصل، وقسم يعرب بالحروف نيابة عن هذه الحركات. ثم قال: فالذي يعرب بالحركات 4 أشياء. يعني يعرب بالحركات يعني بالحركة الظاهرة على آخره 4 أشياء: الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. فهذه كلها، هذه ال4: الاسم المفرد يعرب بالحركة لا يعرب بالحروف. فالاسم المفرد مثاله محمد، جاء محمد. وجمع التكسير كذلك يعرب بالحركات
وسبق معنا أن جمع التكسير هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير مع إيش؟ مع دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير في صورة المفرد، مع تغير في صورة مفرده. فتقول مثلا تلميذ فتجمعه جمع تكسير فتقول تلاميذ، طالب تقول طلاب، وهكذا. فتغيرت صورة المفرد وهو ثم أصبح جمع تكسير. فهذا جمع التكسير أيضا يعرب بالحركات لا يعرب بالحروف، فيعرب بالضمة رفعا وبالفتحة نصبا وبالكسرة جرا، كذلك الاسم المفرد. وجمع المؤنث السالم كذلك يعرب بالحركات لا يعرب بالحروف. وعرفنا أن جمع المؤنث السالم هو ما دل على إيش؟ أكثر من اثنتين مع زيادة ألف وتاء في آخره، فأيضا هذا يعرب بالحركات لا يعرب بالحروف، فيعرب بالضمة رفعا وإيش؟ وبكسرة نصبا وخفضا، لأنه جمع مؤنث سالم. هذه أسماء كلها: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم، ثلاثة. باقي عندنا الفعل المضارع. الفعل المضارع يبنى ولا يعرب؟ يعرب، فهو من الأفعال المعربة. الأفعال كم فعل يا عبد العزيز؟ ثلاثة. ما هم؟ الماضي والمضارع والأمر. ما المعرب منهم؟ مضارع. إذا المبني الفعل الماضي يبنى على الفتح، وفعل الأمر يبنى على الجزم والسكون. أما الفعل المضارع فإنه يعرب، فإذا لم يتصل بآخره شيء فإنه يعرب، يعني يعرب بالحركات. فتقول يذهب محمد، وتقول لن يذهب محمد، وتقول لم يذهب محمد. فهذا الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. فهذه المعربات بالحركات: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. فهو أعاد المؤلف رحمه الله يعني إجمال ما سبق تفصيله حتى يعني يثبت في الذهن، في ذهن الطالب ما ذكره. فقال: فصل: والمعربات قسمان: قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. ثم بين الحركات، وأما المعرب بالحركات، أما ما يعرب بالحروف فسيأتي بالدرس القادم إن شاء الله تعالى. نعم. في سؤال؟ نعم. نقرأ. نعم. صفحة كم؟ 16. يلا اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سافر إبراهيم وماتت هاجر، وبقي إسماعيل في مكة حتى مات ودفن هناك. ومرت الأيام على بيت الله وكعبته، وسلالة إسماعيل تحيط بها وتجلها وتحترمها، ولا تلوثها بالشرك والأصنام، وتحج بيته الحرام لا تشرك به شيئا. كانت مكة نقية طاهرة من الشرك حتى خرج ذلك المخرب، ذلك الشيطان المسمى بعمرو بن لحي، فبدأ بغرس الشرك في أرض مكة وقلوب أهلها، فانحرف بهم وبغيرهم عن توحيد الله الذي من أجله بعثت كل الرسل وأنزلت كل الكتب السماوية. شيطان بشري اسمه عمرو بن لحي بن عامر الخزاعي يجر قصبه في النار، وكان أول من
سيب السوائب وبحر البحيرة، والسوائب شياه وبهائم تترك للآلهة لا تمس ولا تحلب. غصت مكة بالشرك والأصنام، وانحرف أهلها عن عبادة الواحد الأحد، وهي ملة أبيهم إبراهيم، إلى عبادة أخشاب وأحجار يصنعونها بأيديهم. كانت الكعبة تئن مما نصب على ظهرها. أما أهل مكة فتناسل الشرك في قلوبهم وعقولهم، وكان آخرهم حفيد إبراهيم عليه السلام عبد المطلب الذي حاز الزعامة والشرف، وحاز بئر زمزم، ولكنه لم يحز حتى كل أحلامه، لقد كان يحلم وينذر. نعم. وين وقفنا؟ صفحة 10. أيوة. فقاموا، السطر الرابع، آخر السطر الثالث مع بداية السطر الرابع. نعم. فقالوا فقاموا إليه. نعم. فقاموا إليه. طيب يا عبد العزيز، قاموا قام فعل فعل. يقبل قد قام. نعم. فعل ماضي مبني على الفتح. لا عفوا، فعل ماضي مبني على شيخ أذكر فيه أول أسلوب إني أحذف اللي أفصلها. قام واتصلت بها الجماعة. قاموا أو الجماعة اللي يناسبها الضم. قاموا الميم مضمومة. آخر الفعل قام الميم، لكنها ضمت لاتصال بواو الجماعة. واو الجماعة فاعل. واو الجماعة فاعل. نعم. فقاموا إليه جار ومجرور. جار ومجرور. فقالوا يا عبد العزيز الصغير، فقالوا أي نعم. قالوا فعل ماضي مثل فقاموا. قالوا قاموا. طيب يا عبد المطلب. أيوة عبد المجيد. نداء. وعبد المطلب اسم عبد المطلب مضاف. كيف عرفت انه اسم؟ كل على حكم العلامات. أقبل علامة اسمه من النداء. النداء من علامات الاسم. يقول ابن مالك بالجر والتنوين والنداء وال ومسند للاسم تمييز حصل. نعم. فالنداء من علامات الاسم. ويا عبد ما إعراب عبد؟ طبعا ما وصلنا منادى ولا لا؟ إيه. يا عبد تعرف إعرابها؟ يا عبد شو اسمه؟ يعني اسم، هل هو اسم يعني يكون منصوب؟ إيه أنت جاوبت، فهذا يعني تفضلا منك ما وصلنا. يعني اسم منصوب يعني. إيه ما إعرابها؟ أعرب لما تجي تعرب ماذا تقول؟ يا عبد. أيوة عبد العزيز. منادى منصوب. لماذا؟ هل كل المنادى منصوب؟ لا. لماذا؟ لأنه هنا مضاف. لأنه مضاف. إذا كان يكون مفتوح منصوبا. يا عبد المطلب. وعبد مضاف والمطلب مضاف إليه. نعم. طيب إنها يا نوح. إن اسم إن. اسم إن. ما أنا شيخ. ما أنا بفاعل. إيش؟ ما أنا بفاعل. لا خلاص آسف. لا إنها. لا فوق. إنها.
إن اسم ولا فعل ولا حرف؟ اسم هذا إن شاء اسم؟ لأن فعل اسمه إن صح؟ شو اسم منه؟ أنت الآن عندك الكلام إما اسم وإما فعل وإما حرف. فهل هذا اسم؟ هذا كلمة مصدر الإن إيه حرف لأن ما في علامة أحسنت. إيه. ما في هذا. إن هذه حرف نسخ وتوكيد، لأن لا تقبل علامة الاسم ولا علامة الفعل. طيب والهاء هنا ما إعرابها؟ ما محل من إعراب يا عبد المجيد؟ إنها ضمن غائب ما محل من إعراب؟ يكون أيوه شو اسمه بالنسبة للمحل اسمه إنه يكون الذي يأتي بعد إن ما هو؟ اسمه لا إيه يصير اسم إن، ضمير هنا اسم إن. يعني يكون ضمير اسم. إيه. نعم. طيب بئر يا عبد العزيز للحجيج الثاني صغير، عبد العزيز صغير. بئر اسم، كيف عرفت؟ ايش؟ يقبل الألف واللام. البئر. نعم. ومحل من إعراب يا عبد العزيز؟ خبر إن خبر إن مرفوع. بئر وهو مضاف. بئر. أبينا يا أبو عبد المجيد، أبينا اسم. أي نعم، يدخل عليها حروف الجر وكذا. ما إعراب أبينا؟ مفعول به. أبينا عبد المجيد. أنقذ أباك. بالنسبة لأبينا هل تكون يا شيخ أبي مضاف والنون يعني يكون مضاف؟ إيه أبي مضاف، لكن مضاف إيه وبئر مضاف صح. وأبي مضاف إليه. طيب ما إعراب أبينا؟ يعني تعرب بماذا؟ بالحروف ولا بالحركات؟ بالحركات. وين الحركة؟ بالحروف. طيب ما هي الحركة؟ ما هي الحرف؟ ما الحرف الذي أعربت به؟ ما ايش؟ ايوه احسنت. ما هو الحرف الذي أعربت به؟ ما هو الحرف الذي أعربت به؟ احنا قلنا بالحروف او بالحركات. بالحركات ليس بين حركة، بالحروف. طيب ما الحرف الذي أعربت به؟ الألف. وين الألف؟ اللي بعد النون. لا الياء في أبي. أبو وأبي. من الأسماء الخمسة. اسمها الخمسة. وين النصب؟ اسمها خمسة ترفع وتنصب ايش؟ وتنصب وتخفض. ايش يقول عبد العزيز؟ ايه تنصب وتخفض وترفع بالواو. وجمعها قول الله تعالى إعراب الأسماء الخمسة. أين جمعت في كتاب الله؟ في آية جمعتها. أيوة يا ياسر. إن أبانا في دلالة مبين إيه. في سورة يوسف. إيه. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. إلى أبينا
منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. فجاءت فيها ينصب بالالف. ينصب بالالف مو بالياء. ينصب بالألف. نعم. بالالف. ينصب بالألف ويرفع بالواو ويخفض بالياء. نعم. أنا إيش قلت؟ لان سلامة. سلام. إيه لا عبد العزيز أنت قلت إيش؟ أنت إيه لا إيه ترفع بإيش؟ بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء. فهذه الآية جماعة الإعراب. قال الله عز وجل إذ قالوا ليوسف وأخوه مرفوع بالواو لأنه وقع مرفوعا. ليوسف وأخوه معطوف على مرفوع. معطوف على مرفوع. وأخوه أحب إلى أبينا. أبينا مجرور بالياء لأنه سبق حرف جر. إن أبانا منصوب بالألف لأنه اسم إن أبانا لفي ضلال. إن أبانا. إذن هذه بئر أبينا وش تصير يا أبو عبد المجيد؟ مضاف ومضاف إليه، والمضاف إليه يكون مجرور بالياء. وأبي نفسها مضاف. وأبي مضاف، النون نون المتكلمين مضاف إليه. وإسماعيل يا عبد المجيد اسم ولا فعل ولا حرف؟ لا اسم. ومحل من إعراب أبينا إسماعيل. إسماعيل ولا إسماعيل ولا إسماعيلي ولا إيش؟ إنها بئر أبينا. حرك إسماعيل. إنها بئر أبينا إسماعيل. إسماعيل. فما إعرابها؟ خبر إن جاء إنها بئر. إسماعيل يعني يكون مضاف. لا. أيوة عبد المجيد عبد العزيز. إسماعيل بالاسم يعني هو شيء. إسماعيل. بئر أبينا إسماعيل لأنه اسم أعجمي. أيوة. فيكون ممنوع من الصرف. ممنوع من الصرف. طيب وش محل إعراب؟ محله بدل. بدل من أبينا. بدل من أبينا ما بعد وصلنا بدل يعني وأبينا محلها الخفض. محلها الخفض فيكون يكون مخفوض وعلامة خفضه الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف للعلمية والعجمة. طيب يعني يكون هذا بدل من أبينا. بدل من أبينا. يعني صح يقول إنها بئر إسماعيل. إيه. طيب وإن لنا فيها حقا. وإن أيوة عبد المجيد حرف نسخ وتوكيد. نعم. لنا فيها. لنا يا عبد العزيز الصغير. لنا حرف لأنه لا يقبل علامة الاسم. نعم. ونون نون المتكلمين. طيب وفيها كذلك فيها حرف كذلك. وحقا يا عبد المجيد اسم. كيف عرفت؟ التنوين. نعم. في منون التنوين يلحق الأسماء. نعم. حقا. ما إعراب حقا يا عبد العزيز؟ اسم إن. واللي قبلها لنا خبرها. خبر. وإن حقا لنا فيها. تقدم لماذا؟ للصدارة لأن له الصدارة. طيب حقا إذن اسم إن مؤخر. أشركنا معك فيها. أشركنا يا أبو عبد المجيد. اسم. كيف عرفت؟ أشركنا. تقول ماذا؟ تقول ماذا؟
ايوه. ايوه عبد المجيد، انقذ اباك. اشرك استاذ اقصد اشرك تكون فعل امر. اي اشرك. والنون اشرك. النون يعني نون قد اشرك. اي اذا احسنت، فعل. النون اي نون متكلم في محل ايش؟ مفعول به. نعم في محل مفعول به. اشركنا، يعني انت مفعول به مقدم. اشركنا معك. معك يا عبد يا نوح. مع حرف شرط. مع حرف. نعم. مع والكاف. الكاف هنا. أشركنا معك. هذا الكاف قال. ها؟ الكاف معك. طيب أنت الآن تقول مع حرف. نعم نعم. مع حرف. نعم مع. إيه. كيف عرفت إنه حرف؟ لأنه ليس ما في علامة اسم أكيد ما في علامة الاسم. معك. لا يقبل علامة الاسم ولا علامة الفعل. تقول قد معك لا مثلا. تقول أيضا. نعم نعم نعم. إيه. نعم نعم. عرفت؟ نعم. قلت مرت. أيوه. نعم نعم. قد معك. أكيد هذا الأكيد هذا الكد. الحمد لله. إيه. علامة الفعل يا شيخ. ماذا تقول؟ قد معك. قد معك. نعم. لا ما يجي قد معك. ما يجي هذا يا نوح. فكر في العلامات الأخرى غير معك. قد ما تأتي قد معك، وإنما ادخل عليه علامة الاسم. تقول دخل حرف جر. من معك. ها يصح ادخال حرف الحرف. فإذا معك مع هذا ايش يصير؟ ايش اسم. هذا علامة الاسم. ايه. خليه صح. من معك ولا؟ ايه. من اللي هو اللي يصلح يا شيخ اللي هو التنوين معا. معا ومن أو من معك. يعني هذا ايش ما يكون يكون اسم. نعم نعم. معا. لأنه دخول حرف الأسف من معك. إذا معك شو اسمه يكون ايش اسم. ومع مضاف والكاف مضاف إليه، وفيها أيضا حرف جر. ونقف على هذا. سلام على عبد المجيد. مساكم خير. مساكم طيب. الله يحفظك. الله يوفقك. اختبار الله يعينكم. لو خليتوا نأجل الدرس ما في مشكلة. لا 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 الحمد لله ما في مشكلة. سهل يعني. نماذج بس.